بعدنا مستمرين معكم بعالم الصباح لليوم، وبعرف انه في كتار هلا انضموا لنا وعيوا اليوم الاحد هيك على مهلون بعده نهار انما باوله بالنسبه لهم. عالم الصباح لغايه الساعه 1 بتوقيت بيروت، ومحطتنا التاليه مثل كل نهار احد مع بشاره وكل المهتمين بالحيوانات وخصوصا الكلاب. اليوم رح نحكي عنهم بشكل مفصل ضمن انيمال فيز مع بشاره وضيوف. صباح الخير غادة وصباح الخير لجميع المشاهدين. اليوم القصة تبعنا صار لها فترة عم تتطور، وبلشت باتصال وصل لي من حوالي شهر ونص تقريبا من شخص لقى كلب بالشارع. هلا نحن بلبنان في عنا حوالي 40,000 كلب شارد حسب اخر احصاءات حصلت. هدول 40,000 كلب ولا بزيدوا ولا بينقصوا، حتى بس يتوالدوا البلد عنا تقريبا بدل فيه 40,000 كلب. فلما هيدا الشخص لقيت هذا الكلب بالشارع كان الوضع تعيس، لانه في كثير كلاب ما عم بيلاقوا محل يروحوا عليه. ولكن لقيت وقتها، وكان موضوعنا أزمة، لقيت وقتها ملجأ للكلاب حسب ما خبرتني انه عم بفتش على كلاب يقوية، اللي هو شيء غريب لانه اغلبية الجمعيات بلبنان إذا حدا حاول يتصل فيهم بيقولوا لهم ما عندهم محل، لأنه بلبنان الجمعيات ما بيمارسوا القتل الرحيم، يعني الكلب بس يجي لعنده بيهتموا فيه يدبروا له بيت. فكلهم معبيين. كان غريب إنه حدا بده يلاقي كلب يحطه عنده. بعد حوالي الأسبوع رجع وصل لي فيديو كمان للكلب نفسه فوق مع الأولاد، أنت هي كلبة مع أولادها، أعضائها صاروا برا ضعفت، كانت بحالة كثير تعيسة. قبل ما عارفكم اليوم على ضيوفي بدي ننتقل بسرعه نحضر الفيديو تبع هيدا الكلب كيف كان على الطريق، كيف تلاقى، حتى بعدين خبركم شو صار معنا فيه وليش نحن اليوم عندنا حلقه خاصه عن هيدا الكلب. خلينا ننتقل سوا نشوف الفيديو ونتابع سوا. الواحد شاف كل شيء، ولكن الصورة الحقيقة طلعت كثير أفظع من الشيء اللي شفناه هلا. خلينا نتعرف أول شيء على الضيوف تبع اليوم، يارا زلزل وعلي عمار. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. كيف وصلت لكم خبرية هذا الملجأ يلي فوق شفناه هلا؟ أنا أول شيء وصل لي اتصال من شخص دوغ ريسكيور، وقالت لي إنه في ملجأ بمنطقة علوة تقريبا 2000 متر، وإنه الكلاب حالتهم بالمرة. فقلت لها تعي نطلع شي نهار أحد ونشوف، يعني لنشرف على المطرح مزبوط. وهي المرة كان عندها كمان كلاب، يعني طلعت كلبة لفوق وما كانت عارفة إنه هيك رح يصير. عم نحكي عن هالكلبة نفس المرأة بالفيديو هلا يعني؟ ايه لا مش نفس الكلبة، كلبة ثانية. يعني في كذا شخص يعني طلع كلاب لهونيك، وفي كلاب كانوا يعني هي الشخص يعني اللي كان عنده الملجأ فوق كان هو يعني كمان يلملمهم ويجيبهم لفوق. طلعنا لفوق وكانت الحالة يعني ما كنت متوقعة انه هلا تكون تعيسة. كانوا الكلاب اول شيء يعني بس شافوا انه طلعت كيس اكل، يعني كانوا رح ياكلوني قبل ما ياكلوا كيس الاكل، لهالدرجة كانوا ميتين من الجوع.
وكمان يعني كانت عم بتشتي نهارتها، وجربت شوف انه في مطرح يعني يتخبوا تحته، في شيء ملجأ لهم، ما في شيء. والمطرح منه مسيج، منه equipped ابدا يعني لحتى يستقبل كلاب. وكمان يعني انت بس تروح على شلتر المفروض يكون في حدا هونيك يعني بيستقبلك. اكيد طبعا. وصلنا هونيك قطعت ساعه ما كان في حدا، ما طلع حدا يعني. الكلاب مربوطين لحالهم الكلاب في عندك نص كلاب مربوطين، يعني ما فيهم، يعني اذا كلب المفيلتين منهم فيهم يروحوا يتخبوا شي مطرح، فيهم يلاقوا اكل بزباله، ما بعرف. بس في كلاب كانوا مربوطين كل الوقت، وما عندهم مثل هيك بيت بس كله مفخوت، يعني انه مش كانه ملجأ ليتخبوا تحته. وهيك كانت الحاله. وبعدين صرنا انه نجرب يعني انه بدنا نلاقي حل يعني للموضوع. بدي يارا بس قاطعك قبل ما نخبر عن شو صار بعدين. بدي اعرف كم كلب كان في عندكم فوق لما طلعتوا شفتوهم لقيتوهم تقريبا؟ هلا وقت طلعنا اول مره كانوا تقريبا يعني حوالي 50 55 اكيد ما عديتهم، بس انه approximately هالقد كانوا. وبس نحن يعني طلعنا بدنا نجيبهم للكلاب وننزلهم لمطرح سيف، كانوا صاروا الكلاب 33. طب خلينا ناخذ معنا المشاهدين. مشاهدينا بدي تشوفوا المنظر فوق كيف كان. في عندي فيديو صعب مزعج بفرجي لما طلعوا الشباب لفوق تيشيلوا الكلاب شو شافوا. خلينا نشوفه سوا. فيديو مزعج بس هيدا قسم من الحقيقه، شلنا الشيء اللي بينعرض على التي في. في اخبار كثير افظع ما بتقطع. خلينا نشوفه سوا لانه المنظر فعلا المهم كلنا نستعرف شو عم بيصير فوق. علي عمار، شفنا فيديو جدا جدا مزعج. توصلتوا لفوق وفتوا، طبعا انتم ما فتوا من تلقاء نفسكم، كان عندكم دعم من جهه معينه؟ اكيد نحن قبل ما نطلع لفوق اخذنا امر من وزاره الزراعه وطلبوا انه ناخذ درك معنا لنقدر نسحب الكلاب، وهذا اللي صار. رحنا بمؤازره الدرك والقوى الامنيه، بس للاسف ما كان في حدا فوق اساسا. اصلا ما كان في حدا يعترض على انه عم تاخذوا الكلاب من محلهم. شفنا كلاب ميته. هدول الكلاب من شو كانوا ميتين؟ هول ما كان مسعب بلا اكل. ذاتس ات. وما كان لهم زمان يعني هول اللي دفناهم كان لهم قبل بليله. كمان فاتس كمان، فانه هن يعني اللي قالوا كيف ماتوا الكلاب يعني. كم جثه لقينا فوق لقينا يلي بعدهم يعني جثث وفي جلده يعني وهيك كانوا 4 كانوا والنص وفي كلاب مسطوطين تحت يعني عظام وجلد ما راح خبرك يعني ديتيلز اكثر. طب في عندي بمجموعه الفيديوز اللي بعثوا لي اياهم كمان في عندي فيديو بفرجي الكلاب اللي منهم ميتين، هدول حالتهم كيف هي. رح ننتقل مشاهدينا سوا هلا تنشوف هدول الكلاب اللي فوق تم انقاذهم كيف كانت حالتهم، وفي طبيب بيطري عم بيعين كل كلب. طبعا قد ما الحالات كثيره عرضت قسم منهم، بس ما في مش ممكن نحطهم كلهم لانه كل كلب فوق في عنده قصته وقصه. خلينا نشوف الفيديو سوا نفهم اكثر شو عم بيصير.
شو حجرة عمل ألسريشن ما بتقشع فيها يعني لو بالأول تعالجت أطرف اوينتمنت لك سبارك يوشو بتبدي هي بالليش كنت تجرب تخلط حالها يعني سو هيدي هلا ما فينا نحلقها باليمين تكس في تكس لازم ينشالوا لأنه هيدي بتنقل من كلب لكلب بتعدي بتنقل كثير أمراض. هيدا له إنه عامل عملية. I think العملية مش ناجحة لأنه كثير عم بيعرج. كأنه الكولون فيرتبرال تبعه. لو كأنه المشكلة إنه نازلة على إجره لأنه شفته عم يمشي بس هون يمكن لا. قولي شوي نافخ سو موست بروبلي يكون عنده دود. يارا شو اسم الضيف اللي معنا اليوم؟ اسمه سبوكي. اكشلي سميناه يعني اليوم لقينا له اسم. هو من احد الكلاب اللي كانوا فوق. كان فوق مظبوط. عم بطلع على جسمه لسبوكي في عليه بقح. هدول البقح هن من عض الحشرات ولا من جرح ولا من شو سببهم هدول؟ لحاول اذا فيني نفرجيهم على الكاميرا على جسمه لسبوكي اذا هو بخاف مني كثير. هلو سبوكي. ببين معنا. رح اجرب شيله لسبوكي. هون على اجره. بشوفه اصلا كثير تعبان. وعنده حاله سبوكي ذنبه وين؟ ذنبه اول شيء اذا بنطلع بين اجريه من الرعب وبعدين عظامه برا كله وبخاف من العالم خوف مش طبيعي. يعني هيدا الكلب بدل ما يكون عم ينمى ببيئه مضبوطه عم يتعود فيها على كيف بيتفاعل مع الناس ليكون عنده فرص يعيش مع الناس. عايش فوق ببيئه معزوله تماما. هلا المغزى تبع الخبريه هي انه في كثير ناس بتحاول تساعد حيوانات. اليوم الواحد يساعد يا اما بده يساعد بطريقه صحيحه يا اما افضل بكل بساطه ما يعمل شيء. يارا في عنا فوق كميه كثير كلاب لقيتوها. بدي اسالك الواحد كيف يتبنى؟ الواحد اذا بده يتبنى اول شيء بده يتصل فينا either through Facebook or through Instagram. شو الفيسبوك؟ Perpetual Animal Watch. على ما نفتش على Perpetual Animal Watch على فيسبوك بتبين بالسيرش PAW بتبين المفروض لحالها PAW وانستا كمان زاد شيء PAW NGO. طيب انا حابب خصص الاسبوع الجاي حلقه خاصه نحكي فيها عن الجمعيه تبعكم يلي عم تتاسس هلا حتى اذا حدا حابب يتبنى يقدر يتصل فيكم وياخذ معلومات اكثر. قبل ما نختم رح نختم مع فيديو للكلاب يلي فوق معروضه للتبني حتى نفرجي انه مع كل الرعب. طيب عم بقول لي المخرج انه ما فينا نعرضه اليوم ما بقى معنا وقت. رح نخلي الاسبوع الجاي نعرضه. خلينا الجمعه الجاي نعرض لكن الكلاب يلي تم انقاذهم من فوق الصغار يلي بحاجه لبيوت تنشوف كيف فينا نساعد من ناحيه دعم المادي للجمعيه من ناحيه التبني ومن ناحيه التطوع كمان. لا اذا حدا حابب يساعد يطلع لفوق يساعد بالجمعيه. مشاهدينا شكرا اليوم للمتابعه. نحن بنتلاقى الاسبوع الجاي بحلقه ثانيه كمان عن جمعيه بوت نخبر اكثر عن نشاطاتهم. غاده نحن بنرجع لعندك. ميرسي كثير. ميرسي لك بشاره واكيد لضيوفك. عن جد يعني شيء بيوجع القلب اليوم الحلقه على امل انه في كثير ناس يقدروا يساعدوا. يعني هول الكلاب اكيد ما بيستاهلوا يلي هن عم بيتعرضوا لهم. عاده بنشوف الكلب قديش بيبقى هيك كله حياه. اليوم الكلب اللي معنا بالاستوديو مثل ما عم بتقول هالقد من هيدا الخوف ما عم بيسترجع حتى يتحرك ما طلع صوته. ميرسي لك. خليكم معنا رح ناخذ بريك ونرجع نتابع.